पाकिस्तान के बड़े मशहूर मारूफ नात कारी जो कि हमारे अल्हम्दुलिल्लाह पिछले सालों से 11 रबीउल अव्वल को हमारे स्टेज की जीनत बनते हैं। उस्तादुल कुर्रा जनाब हजरत कारी हम्माद अनवर नफीसी साहब, मैं इनसे गुजारिश करूंगा कि कुरान पाक की तिलावत फरमाएं। इनके बाद इंशाअल्लाह अज़ीज खतीब पाकिस्तान हजरत मौलाना अब्दुल मालिक सिद्दीकी साहब का खिताब। الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله